اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. بنكمل موضوعاتنا في الاملي اكزامينيشن، وهنا السؤال ده بيقول what is the commonest cause of steatorrhea. حاطط مجموعه حاجات الحقيقه، واشهر حاجه يمكن بنقابلها فعلا في العالم في ككوز الستياتوريا ان جنرال، اللي هي فاتي دايريا، some form of fatty بتبقى جريزي دايريا وفاتي الجيارديا infections. The type of diarrhea experienced in giardiasis is classically greasy زي ما انا وصفت لكم and foul smelling، بتبقى very bad odor، واللي هي typical بتاع الستياتوريا with findings of malabsorption لانها بتعمل inflammation في الانتستين، فبتعمل مال ابسوربشن اوف فيتامين A وبي 12 والديزايلوز. لو عملنا ديزايلوز ابسوربشن تيست ممكن جياردياس تبع اسباب المال ابسوربشن سندروم. ايرون، زنك، كل دول بيبقى افكتد الابسوربشن بتاعهم في الجيارديازيس او الجيارديال انفكشن في الانتستين. It is also associated with lactase deficiency، بتعمل له واشنج ودامج. اي حاجه تعمل التهاب في الابيثيليال ممكن تعمل temporary lactase deficiency في 20 ل 40% من السيمتوماتيك كيسز، ودي تساوي يعني انه لما يشرب لبن يجي له انتفاخ اكتر ويتعب اكتر. فالشخص اللي عنده ستياتوريا او جريزي وجريزي ستولز فاول سميلينج نفكر في جيارديازيس اللي زي ما قلنا معاه مال ابسوربشن سيندروم بانواعها. What or which of the following المفروض investigations are specific to autoimmune hepatitis؟ الحاجة اللي specific للأوتو immune hepatitis في وسط دول هو لو احنا عارفينها يعني fact ان الاوتو immune hepatitis اشهر انتي بودي فيها حاجة اسمها anti smooth muscle antibody، فهو ده اختصاره اهو محطوط قدامنا، ولذا الإجابة اللي هي ايه اسما اور ASMA انتي سموث ماسل انتي بوديز هي السبيسيفيك قوي للليوبويد او الاوتو اميون هيباتايتس اللي بتيجي مور كومن في الفيميلز، بيبقى معاها ارثرايتس وشرحناها في الجي اي تي بالتفصيل، ولكن معروف قوي معاها الانتي سموث ماسل انتي بوديز هي اللي بتبقى عاليه في الليوبويد او الاوتو اميون هيباتايتس. مهم قوي الامراض اللي معاها ماركر معين نبقى عارفينه على طول، اوتو اميون هيباتايتس انتي سموث ماسل ايه انتي بوديز. عندي what is the treatment of acute attacks of Meniere's disease؟ المينيرز ديزيز الحقيقه يعني الايبوبروفين مش هيعمل له حاجه. اللي هنا هوت وسط دول بيتا هيستidine ممكن في الكرونيك. المورفين مش هيفيد قوي برضه. ترامادول not the best one في الاكيوت اتاك. احلى حاجه ليهم البرو كلوربيرازين. البرو كلوربيرازين ده بيتاخد بكل او انترا ماسكولار، ففي الاكيوت اتاك of Meniere's disease بكل or intramuscular بروكلوربيرازين هو افضل علاج ليهم. طبعا ده عشان اخلفه من الكرونيك اللي امنع الاتاك محتاج فيرابامين، ولكن في الاكيوت اتاكس ما انساش ايه البروكلوربيرازين سواء بكل اور انترا ماسكولار. فالبروكلوربيرازين ده هو ده الايديال تريتمنت لعلاج الايه الاكيوت اتاك بتاعه المينييرز ديزيز. بروكلوربيرازين افتكروه. وده لو هتقول لي كرونيك طب اعمل ايه؟ ادي فيراباميل، يعني بس عشان نبقى ايه فاكرين بروكلوربيرازين وفيراباميل، واحد للاكيوت وواحد لايه للكرونيك. The most common cause in newborns with large for gestational age is، يعني اشهر سبب لللارج فور جيستيشنال ايج هو طبعا معروف عندنا ان من يعني اشهر حاجه بنقولها اللي هو الماتيرنال دايابيتس ميليتس. الانسولين العالي ده جروث فاكتور وبيعمل جروث في التيشوز ولايبوجينيسيس ويعمل ايه زياده في الحجم الجنين. فالماتيرنال دايابيتس ميليتس هو اشهر حاجه الموست كومن كوز لللارج فور جيستيشنال ايج. فهنا برضو ايه بفكركم بالصوره اللي ايه الموست كومن كوز في النيو بورنز لللارج فور جيستيشنال ايج هو الماتيرنال ايه دايابيتس ايه ميليتس. سؤال برضو كده بيقول مايكرو انفيجن اوف كارسينوما اوف ذا سيرفكس. خدوا بالكم دي المايكرو انفيجن.
involves a depth below the base of the epithelium. احنا بنقيسه بالدبث الانفلتريشن بتاعه below الايه البيس بتاع الابيثيليوم of no more than. فهنا رقم ايه بيتعرف الكلمه مايكرو انفيجن لازم تكون اقل من 3 ملي عشان ايه اقدر ايه اعتبرها مايكرو ايه انفيجن. وهو طبعا السي اي ان كلاسيفيكيشن 1 و2 و3 و4. ففي مراحل تبقى مايكرو انفيجن اللي هي involves زي ما قلنا الدبث below the base of the epithelium مش اكتر من 3 ملم. عدت 3 ملم ما بقتش بقى مايكرو انفيجن، بقت ايه مرحله متقدمه اكتر. وننتقل للاسئله القادمه مع بعض ان شاء الله.